ياسين، انت كيما بدر في اولاد مفيدة سكوتي ومكش اجتماعي. سكوتي oui، اما اجتماعي لا. ماهوش اجتماعي. لا اجتماعي. ماهوش اجتماعي. اسمعش. شكون انت؟ نظام ايش معناتها اجتماعي؟ sociable. بلعته؟ كنت نشتغل نوح. باهي نظام، قل. انت كيما بيرم ضامر برشا، نكتة حاضره، وعندك برشا قبول مع البنات. عندي برشا قبول مع البنات، علاش مع البنات؟ شبيك تلكونت؟ خلينا نبداو بالجزء الاول. ضامر وفضلي. ضامر ما نعرفش نسال الاولاد. انت ضامر على الاخر. نفدلك برشا. نفدلك. نفدلك. عندك القبول مع البنات ولا لا؟ عندي القبول ممكن. اسمع انا عندي. عنده. نجم نجاوب. عنده برشا، عنده اكثر من القبول. نسيب، انت كيما ابراهيم في اولاد مفيدة، كي تحب تنجم تضعف قدام المراة اللي تحبها وتولي شخصيتك ضعيفة. بالطبيعة لا، ما نحبش لا شكون يحكم فيا لا نحب انا نحكم في شكون. نتصور في relation باش تكون ناجحة وماشية بالكدا ما لازم حتى حد يحكم فيها. هذاك شنو اللي لازم يصير. اما انت في طبيعتك اذا تحب امراة والمراة هذه تكون متسلطه. انا كي نحب هادي نحب، وكي نحب مستعد نعمل برشا تضحيات على خاطر العبد اللي نحب. ممكن انت تنجم تشوفها ضعف، اما انا بالعكس نشوفها قوة، خاطر كان الواحد باش يوصل يطيح من روحه على خاطر العبد اللي يحبه ماهيش حاجة سهلة، معناها حاجة صعيبة. ابراهيم يتكلم. ابراهيم يتكلم. اقسم بالله choqué. ابراهيم يتكلم. ياسين، انت كيما بدر في اولاد مفيدة ما عندكش الزهر مع نساء. لا، في هذه نوقفك. لا عندي زهر، مادام عندي واحدة من احسن النساء في تونس وفي العالم نسمى عندي الزهر. نضال، كيما بيرم في اولاد مفيدة ما عندكش تاخذ امراة بصغيرها، وبين ظفرين تقالت برشا الكلمة في المسلسل هجاله. لو كان عندها فلوس ياخذها. لا ما عندي حتى قلق، معناتها مراة هجاله، مراة مطلقه، مراة بصغاره، معناتها c'est pas ça le plus important. هي المراة شنو تسوى ذيك، مش عندها واش ما عنديش. نسيم، انت كيما ابراهيم تنجم تاخذ مراة مقربعه، معناتها كيما ça dépend انت والتقربيعه نتاعها. تقربيع زينة. بزيد الواحد مش باش ياخذ مراة يروح للدار يلقى كبي نهار كله هي ساكته تعزيها تقبل العزاء، لازم شوية تقربيع، لازم شوية روح. اما حدود التقربيع وين معاك؟ ça dépend، هاني قلت لك انت والتقربيع، فما تقربيع من تقربيع. تقربيع زينة. لا لا لا، تقربيع بيرم. اي تقربيع بيرم. ياسين، انت كيما بدل في اولاد مفيدة sportif ولا لا؟ شوي شوي شوية. بدر كيف ما ياسين، مش ياسين كيف ما بدر sportif، عايش في salle de sport، ساعة ساعة يروح لداره. مش قداش تعدي ساعة في قاعة الرياضة؟ نعم، من السويعة نهار بعد نهار. ها؟ نوم. لا نحب نترانا، نحب l'entraînement نترانا وهكا وهو باهي. حتى عندك قداش تترانا؟ من عام 99. Non stop. انت كيما بدر في اولاد مفيدة تنجم اذا ارتكبت جريمة بسقيك تمشي للبوليسيه. هو كان ما فيق بيا حد بسقيا نقطع. لا ما لا، انا كيما بدر نمشي. تعلمتها من عند عبد قالها قدامي مرة، الهروب مش متاعنا. Il faut affronter les choses. نضال يعرف روحه. نضال، انت كيما بيرم انا عرفت تنجم تاخذ امراة امك مش موافقة عليها. ما صعب السؤال. حتى هذه كيف كيف كان عندها فلوس. خرجني ما تريش. جنة تحت اقدام الامهات. اما انا امي تعرفني، عندها فيا ثقة، تعرف شنو ربيت وتعرف ولدها. donc نتخيل كان انا باش نختار امراة ونقول هذيك مرتي، امي باش توافقني معناتها. اما قلبك ساعات ما شنو؟ ما يشاوركش. فما قلبك ما يشاوركش، ما زاد ما ينجمش قلبك يمشي في معناتها في حاجة اللي ما يلزمش يمشي فيها. في الحب قلب ولا عقل؟ عقل. عقل. عقل 100%. ياسين، في الحب قلب ولا عقل انت؟ قلب وعقل. 50-50. القلب اكثر شوية. نسيم، كيف ما ياسين، القلب والعقل الزوز. انتم كيما اولاد مفيدة تنجموا توشموا في بدناتكم، موشمين عندكم des tatouages في بدناتكم ولا لا؟ لا. ياسين، ضد ما تحبش؟ توا لا. اما لعل نهار اخر ما نعرفش، مش جوي برشا. انا وقت نحب نوضح حاجه، وقت معاك في الراديو ما قلتش انا ضد ال tatouage ولا ضد العبد اللي عنده tatouage، قلت انا ضد اني انا تو نعمل tatouage. pour l'instant ما عندي ما نعمل. كم tatouage. انا نحب نعمل tatouage، اما ما نحبش حاجة تقعد لي à vie. معناتها في ماذا بيا لو كان يعملوا tatouage نتاع عام 6 اشهر تولي باهي. زينة زينه. اذا كان تحب ياسين تعمل tatouage، شنو تكتب فيه ال tatouage هذا؟ شنو تصور فيه؟ ميرسي بايرم. لا، انا خو بايرم. ميرسي نضال، انا خو بايرم. خو بايرم. نكتب فيه معرفش، je suis plutôt les signes. Alter هكا. لا، حاجة tribale. نسيم. انا كان جيت نعرف راني عملت tatouage، زدت ما نعرفش. انت تحب ال tatouage ولا لا؟ نحب وما نحبش فرد وقت. نحب نعمل tatouage، ما مازلت مانيش عارف شنو باش نعمل، donc مازلت مانيش مخمم فيها الحكاية تو.